بالناظور أثار نشر صورة لقاصر وقاصرة يتبادلان قبلة على صفحات الفيسبوك جدلا واسعا تعدى مداه مدينة الناظور ليصل إلى وسائل الإعلام الدولية في الضفة الأخرى، خاصة بعد أن تم اعتقال القاصرين استنادا إلى شكاية قدمتها إحدى الجمعيات الحقوقية بالمنطقة. تفاصيل أكثر في روبورتاج فؤاد العزوزي ومحمد حجوب. الصورة التي أثارت ضجة ونشرت عبر موقع الاجتماعي الفيسبوك وتناقلتها مواقع إلكترونية هي لتلميذين قاصر وقاصرة يتبادلان القبل في إحدى الأزقة المجاورة لثانويتهم الإعدادية بمدينة الناظور. الصورة تقول إحدى المنظمات الحقوقية بالناظور إن فيها إخلالا بالحياء العام، فقامت بتقديم شكاية إلى المحكمة الابتدائية التي استجابت للطلب، فتمت متابعة التلميذين القاصرين بالإضافة إلى تلميذ ثالث قام بالتقاط الصور. قمنا كمنظمة وطنية بطلب من السيد وكيل الملك لدى المحكمة الابتدائية بالناظور بطلب فتح تحقيق ضد قاصرين أخلوا بالحياء العام والتشهير. استجابت النيابة العامة لطلبنا. لكن بخصوص اعتقال التلميذين القاصرين كيفاش كتشوفوا المسألة؟ نحن أستاذ الكريم نحن ضد هذا الاعتقال جملة وتفصيلا، وطالبنا في البيان الذي أمامكم نطالب بالإطلاق الضروري والفوري والآني لهذا القاصرين. القانون هو اللحظة اللي تخذت فيها الصورة. لو كان الناس ديال هاد المزعومة الجمعية التي تدافع عن الحرية الفردية موجود، يمكن توفر ليه الصفة ويقول لك خلوه بالحياء العلني في وجودي. هذا ما كانش، دخل الصفحة ديالهم بصفة غير قانونية وتلصص عليهم ومن بعد تقدم بشكاية في مواجهتهم. إذن هو الذي ارتكب جنحة وهو الذي يستحق المتابعة لأنه تلصص على صفحة أطفال واستعملها في غير محلها. قانون مديور باش يحمي المجتمع، فواش اليوم هذا هو السؤال اللي خصو يطرح، واش بوسه خلق مشكل للمجتمع؟ الا كانت بوسه بين طفلين خلق مشكل للمجتمع، المشكل راه ماشي في هذوك الطفلين، المشكل عندنا في المجتمع. النازلة خلفت استياء عارما لدى ساكنة الناظور التي يرى بعضهم أنها قضية تربوية في الأساس، لأن الأمر يتعلق بتهور قاصرين لا يتجاوز سنهما 15 سنة تم إيداعهم بمركز حماية الطفولة بالناظور. بالنسبة لنا المتابعة اللي تمت في حق الأطفال الشباب الثلاثة المراهقين في الناظور بسبب قبلة اللي تم نشرها عبر الصورة في الفيسبوك، كنعتبروها متابعة باطلة على اعتبار أنه هذيك الصورة لا تعبر على جريمة. غير دراري صغار وهم عارفين شو لا ديك الشوها كاع يديروها لهم كاع، ودراري صغار ما يقدروش كاع يديروا شي عقاب، ولكن يوصلوا حتى المحكمة والحبس كتشوف. جوج دراري صغار زعما ما مسألة عادية، ما كتستحقش أنه كاع يوقع عليها هاد الضجه هذه وانهم يتعتقلوا ولا يتحبسوا. مراهقين مازال مراهقين، اي واحد كيزوم المرحله هذه يعني خاصنا ما يتخذ بعين الاعتبار للسن ديالو. بعد تعيين جلسة محاكمة للتلاميذ القاصرين الثلاثة في يومه الجمعة 11 أكتوبر الجاري، حقوقيون وجمعويون بالناظور يرون أن القضية أخذت منحا تصاعديا بوصولها إلى القضاء، بينما يتحمل مسؤولية ما حدث أيضا الأسرة والمدرسة والمجتمع. قضية قد تفتح نقاشا واسعا حول حدود مسؤولية الأشخاص وبينهم القاصرون فيما ينشر على صفحات الفيسبوك.